معايا هنا قرنبيطه تحفه. القرنبيطه دي انا جايباها امبارح وكنت كسلانه والله صراحه. انا قمت من النوم قلت لا لازم اتشجع واعمل احلى قرنبيط مقرمش في الدنيا. ماشي. قرنبيط طبعا الايام دي غالي. القرنبيط بتاعنا على البوتاجاز بياخد التسويه بتاعته. نقول ايه بقى على الخلطه بتاعتنا التحفه ديت. معايا هنا كوبايه من الدقيق، ومعايا معلقه نشا، معلقه بابريكا صغيره، معلقه فلفل اسمر صغيره، كمون، كزبره، كمان معايا بهارات مشكله. الخلطه بتاعتنا دي هنعمل فيها ايه؟ هنحط كده اهوت في البوله دهيت كده اهو بالشكل ده كله كده على بعضه اهوت، ونقلبها كويس قوي. هقلبها كويس. معايا كوبايه هنا من الميه، اضيفها كده بالشكل ده كده لحد ما تبقى عندي سايله ولكن القوام بتاعها متماسك. معلقه صغيره من البيكنج باودر اهي. خلاص كده كله داب معانا، ودي بقت الخلطه بتاعتنا. هعمل ايه بقى؟ معايا هنا عود شبت مخرطاه ناعم بالشكل ده اهوت، وبكده بقت الخلطه المتواضعه بتاعتنا فيها كل حاجه احنا عايزينها وحابينها فيه. تمام كده. احنا عندنا سلقنا الكرنب بتاعنا اهو، ما شاء الله ولا قوه الا بالله اهو. سلقناه وظبطناه كده وخليناه زي الفل اهو ما شاء الله. وعملنا الخلطه بتاعتنا. ايه اللي باقي بقى؟ تمام كده زي الفل. معايا هنا قلايه اهيت وحطاها على البوتاجاز وحاطه فيها زيت. الزيت ده مكان بطاطس لسه قلياه حالا دلوقتي ولسه سخن. طيب هعمل ايه بقى؟ هبل كده بالشكل ده اهو اهو كده اهو ما شاء الله ولا قوه الا بالله. الخلطه ريحتها جميله جدا. واخد اللون الذهبي الجميل التحفه ما شاء الله، وكمان ناشف اهو. معلقه النشا اللي احنا حطيناها عملت قرمشه للقرنبيط تحفه ما شاء الله. سامعين؟ قرنبيط مقرمش. حبايب قلبي ايه اللي دايما بينوروني بالمشاهده، ما ينسوش اللايك الجميل بتاع ماما قدريه والاشتراك على القناه وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. حبايب قلبي احبكم في الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.